لا هداي هداي، خليني مع الناس، الناس مجموعين عليا. لا والله لا اطفى، والله ما يطفى. الناس معايا. شوف الراجل كاع يبغى يدخل مع الناس يهضر. الو السي سعيد، الو سعيد. ماجدة بوطيب، الله يصيفط لك الخير والتيسير ويخليك ليا سيدي ربي. بغيت تدوز مداخله، دوز سعيد. شوف، تحية سعيد ولد امي نعيمه البدوية في الغربه، عصم بين الشرط. وتحية لناديه بوطيب، ناديه بوطيب راه الناس كيصيفطوا ما كتشوفوش. ما طلع لي، شحال يطلع لي؟ نجاة بوطيب، تحية لنجاة بوطيب. خليونا خوتي نبكي، مع من غنبكي؟ غير انا والدار، غير انا والحيوط. كنت كنبكي على الحبيب، كنت كنقعد معاه في البيت وكنشكيلو، كنت كنجلس معاه في البيت وكن شو هاد السيدة الحركات اللي كدير، وحنا دابا حاليا في 2025، يعني داخلين في 2026، وصلنا لواحد ال niveau ديال الوعي، يعني ما نعاودش ليك. الناس وصلت لواحد ال niveau، لواحد الوعي اللي ما تستحمر حتى واحد، وما تستهزئ حتى شي واحد، وما تفكرش انت تذكي على الاخر. ديما احترم الذكاء ديالك، فهمتيني؟ ولكن ما تستعوش على بنادم في الذكاء. هاد الناس كيحاولوا ما امكن يبينوا لينا بانهم ذكيين علينا، هما زايدين في الذكاء. وكاين سبحان الله العظيم، كاين بعض النوع اللي كيدعم هاد النوع ديال المحتويات. ما فهمتش واش مغاربة او لا خارج المغرب. انا بغيت نفهم واش مغاربة بصح مازال عندهم هاد، كيفاش انا حشمت نسمي هاد الناس اللي كتدعم هاد الناس هادو، حشمت كيفاش نوصفهم. الناس اللي كتدعم بحال هاد النوع هذا حشمت نوصفهم بواحد الوصف اللي ما يليقش بهم. ماشي غير هادي، كاين هادي وكاين من هادي بزاف. هذاك اللي كيقول لك دعمني نشري les couches، نشري دانون، نشري سراق الزيت. واش انا قلت لك تزوج؟ راه كاين الناس اللي ما باغاش تزوج كاع. انها علاش؟ انها ما عندهاش اصاحبي، ما تقدرش. وعندها الناس تزوجات الله يسهل عليها، وما تقدرش تقول لك صيفط ليا les couches ولا صيفط ليا دانون ولا نبقى نهرنن بحال هادي، نبقى نهرنن بحال هادي، وبنادم كيصيفط ليها وكيقول لها امي فلانه هادي. ما فهمتش انا كيفاش هاد الوعي وصل. واش هذا وعي بالنسبة ليكم عندكم نتوما؟ ما فهمتش انا واش بالنسبة ليكم هذا وعي او لا مثلا تعاطف ولا شنو. الا كان تعاطف راه كون على اكيد بان راه كيستغل العاطفة ديالك. هاد النوعية ديال البشر كيستغل الطيبوبه ديالك. هذيك الطيبوبه ديالك الا بغيتي تعطي شي حاجة سير قلب اصاحبي على شي واحد اللي ما عندوش، سول شي واحد اللي سير القرى، فهمتي؟ سير القرى وشوف بعينيك اصاحبي، فهمتي؟ ماشي تكون شاد تليفونك كطلع تبقى تهرنن عليك هادي. هادشي راه ما كيدخلش العقل. باش انه الانسان يوصل للدرجة ديال بحال هاد النوع هذا يبدا يستحمر فيك اصاحبي، ولا يقول لك انني انا ما عنديش les couches، وكتجي تقلب وكتلقاه عنده الذهب، عنده الذهب اللي ما عندكش انت اللي غتصيفط ليه، كيلبس الماركة اللي انت ما عندكش اللي انت هي كتصيفط ليه. انا ما بغيتش نوصفكم بواحد الوصف اللي ما غاديش يليق بكم، ولكن خوتي كنتمنى الرسالة تكون وصلات، بنادم يكون فهم شنو القصد ديالي وشنو بغيت نوصل. راه هادشي راه باين، ولكن هادشي راه كثر بزاف. خوتي تبارك الله عليكم.